هو عمل جرد على الأسئلة اللي السيد المسيح سألها بالعدد، اكتشف ان هم في الأربع أناجيل حوالي 240 سؤال. الأصعب من كده بقى انه قال لك 80 سؤال من ال 240 دول كانوا رد على سؤال بسؤال. السيد المسيح كان عاشق للأسئلة، كان بيسأل اللي قدامه لدرجة ان سأل 240 سؤال منهم 80 سؤال رد على ناس بتسأله بسؤال يقوم ردد هو بسؤال تاني. سلام ونعمة، ازيكم؟ أتمنى تكونوا كلكم بخير. النهاردة معادنا مع الحلقة 21 من كتاب زوجة حسب قلب الله للكاتبة مارثا بيس. ربنا يدينا بركة ونعمة ونتعلم ونتبارك. ابقوا معنا. في السيلز والكول سنترز والحاجات دي، لما بالذات الناس بتبيع حاجة بالتليفون، فانت مش شايف الزبون، مش عارف عينيه فين، مش عارف البادي لانجوج بتاعه بيفكر ازاي، اتجاهاته ايه. فيقول لك never assume، قاعدة ذهبية وانت بتعرض المنتج بتاعك او ناوي تعرضه. هتحجز له فندق، هتحجز له تذكرة طيارة، ما تفترضش، لا تفترض ابدا. ما تفترضش بخبرتك كراجل بياع وسلزجي بعت كتير ان انت عارف الموضوع هيمشي ازاي. اسأل، يقعد يقول ask questions، ask طول الوقت، اسأل طول الوقت. لان ده هيعمل حاجتين. اولا هيديك رؤية أكيدة عن احتياج الشخص اللي قدامك، هيخليك شايف الصورة صح، وهيخليه هو وصل له المعلومة بتاعتك بنسبة 100%، لأن الأسئلة كتير بتعمل استكشاف. الدكتور ماهر صمويل في إحدى العظات بتاعته قال جملة جميلة قوي، قال معلومة حلوة. قال في الأربع أناجيل هو عمل جرد على الأسئلة اللي السيد المسيح سألها بالعدد، اكتشف إن هم في الأربع أناجيل حوالي 240 سؤال. الأصعب من كده بقى إنه قال لك 80 سؤال من ال 240 دول كانوا رد على سؤال بسؤال. السيد المسيح كان عاشق للأسئلة، كان بيسأل اللي قدامه لدرجة إنه سأل 240 سؤال منهم 80 سؤال رد على ناس بتسأله بسؤال يقوم ردد هو بسؤال تاني. يعني يقولوا له مثلا إيه، من الذي أعطاك هذا السلطان وبأي سلطان تفعل هذا ومش عارف إيه. فهو عارف إن سؤالهم خبيث. طيب هزنقكم، ماشي، عايزين تعرفوا بأني سلطان بعمل كده؟ ماشي، قولوا لي طيب معمودية يوحنا كانت من الله ولا من الناس؟ طب ما تجاوب على السؤال. لا، هم مش عايزين إجابة سؤال، هم عايزين يصطادوا أخطاء. فأنا هقلب الموضوع عليه. هو كان ليه أسلوب عبقري كده، بس الأسئلة الكتير كانت بتخليه أولا يخلي اللي قدامه، الأسئلة الكتير بتعمل إعمال للذهن، المخ بيشتغل مع الأسئلة الكتير. حتى لو أنت بياع وعايز تسأل اللي قدامك عشان أسئلة استكشافية، بتخليه يفكر وبتخليك أنت تعرف تقراه صح 100%. فالمعلومة بتوصل للمتلقي حلوة جدا، وانت بتبقى شايفه حلوة جدا، فاحنا الاتنين كسبانين. اسألي جوزك ونيفر اسيوم. أمثال 12-18 في آية بتقول يوجد من يهذر مثل طعن السيف، أما لسان الحكماء فشفاء. يعني إيه؟ ما تتكلميش مع زوجك، وبالذات في الأوقات الحساسة اللي ممكن تكونوا مشدودين فيها، بطيش بعدم حكمة، وتقولي له ايه مش احسن ما تخابس، انا تلقائيه اللي في قلبي على لساني. دي كارثه. ما تفرحيش ان اللي في قلبك على لسانك. ربنا ما خلقناش على اللي في قلبنا يكون على لساننا. دي مش التلقائيه على فكره خالص، دي مش العفويه، ده اندفاع. القلب قبل ما الحاجه تطلع من القلب على اللسان المفروض تعدي على المخ يحللها ويشوفها ينفع تتقال ولا لا، والا هبقى شخص مش حكيم وطايش ومندفع. بلاش نتصرف بالطريقه دي. يعني فكري اللي في قلبك ده ممكن يعمل ايه، ممكن يولع في اللي قدامك، ممكن يفرحه، ممكن يزعله. فكري. فاكرين الشاب اللطيف الامور بتاع ايام الجامعه او بتاع ثانوي زمان، اللي هو كان بيقعد يهزر على يصطاد حد غلبان يا عيني مش عارف يرد، ويقعد يهزر عليه لحد ما يعقده ويروحه اليوم ده متعكنن ومعيط، وبنسبه كبيره الحد ده ممكن ما نشوفوش في الشله تاني. فاكرين الشاب اللطيف ده بيهزر طبقا للايه بتاعت الامثال اللي قلناها دلوقتي، بيهزر بس الهزار بتاعه زي طعن السيف، اما لسان الحكماء فشفاء. بلاش تعملي كده للولاد يعني الرجاله وللستات. بلاش نعمل كده، بلاش الهزار السمج اللي ممكن يذبح اللي قدامي ويكشف عيوبه. اشتغلي على السيناريوهات اللي بتدور بينك وبين زوجك قدام اهلك، عشان كرشه كبر، وعشان راع بدأ يصلع شوية، وبدأ يبقى فيه شعره يتسحب شوية. الكلام ده غلط. هو هيضحك، ولو انت هزرت عليها هي هتضحك، بس الموقف مش بيتنسي وبيربي في القلب عداوة. ده طيش. في أمثال 10-20 لسان الصديق فضة مختارة.
يعني ايه؟ يعني ايه فضة مختارة؟ الفضة من المعادن اللي زي الذهب كده، بتتمحص وتتنقى وتقعد تتعرض لدرجات حرارة معينة لحد ما الشوائب تقل، وكل ما الشوائب تقل المعدن الأصيل نفسه يبان، فقيمتها وسعرها تبقى أعلى. فالفضة الخام أرخص من الفضة المتنقية، والفضة المتنقية أرخص من اللي متنقية أكتر. الفضة بقى الصافية خالص دي بتبقى أعلى سعر. يعني إيه؟ الآية بتتكلم على لسان الصديق وبتقارنه بالفضة اللي بيتم اختيارها أو تمحيصها، محص الفضة كمحص الفضة. يعني مطلوب من حضرتك طول الوقت احنا المفروض نطور من نفسنا، نطور من قدرتنا على التواصل، نطور من طريقة الكلام نفسه، طريقة الأداء نفسها، طوري من ده. وكل شوية هتكتشفي ان في شوائب، فمحضر ربنا تشوفي الصورة احلى، فتكتشفي ان عندك مشاكل اكتر، فتشتغل على نفسك، تلاقي نفسك معدل اخطائك في اقامة الحوار مع الاخر سواء جوزك او غيره نزل لصفر. وتلاقي نفسك المجتمع كله اللي بيتعامل معاكي والدايرة المحيطة بيك كلها بتتهمك ان انت شخص حكيم جدا وجميل جدا، ولسانها يقول لك ده لسانها ده بينقط عسل. العيبة ما تطلعش من بقها. الناس دي على فكرة ما اتخلقتش كده. الناس دي قعدت تراقب أدائها وتشتغل على نفسها، ويروح يحاسب نفسه. لا أنا برضو الجملة النهاردة قلتها، هو أنا عشان كنت بتضايقك أنا المفروض أقول كذا، ما كنتش المفروض أقول كذا. عمالة تمحص الفضة بتاعتها، عمالة تنقي لسانها أكتر لحد ما بقت أنقى من الذهب نفسه. بكده تكون انتهت حلقتنا النهاردة. ربنا يدينا نعمة وبركة ونتعلم ونستفيد ونطور من نفسنا وبيوتنا. أسيبكم في رعاية المسيح. سلام.